دايما لما بتيجي تتفرج على مراجعه منتج معين بتسمع مصطلحات كتير ممكن تكون عارفها ولكن ما انتش عارف معناها، فعشان كده عملت لك السلسله دي واللي هتكون اسمها مصطلحات تقنيه. هشرح لك وابسط لك فيها اي مصطلح تقني بشكل عميق بحيث انك تبقى عارف تقرا وتختار مواصفات اي جهاز بتشتريه. السلام عليكم، انا فريد واهلا بيكم في فيديو جديد. وهنبدا النهارده بمصطلحات الشاشات، سواء شاشات موبايل او كمبيوتر او لابتوب او حتى تلفزيون. ولازم تبقى عارف ان الشاشات بتنقسم لنوعين، نوع بيحتاج اضاءه خلفيه واللي هو ال LCD او اختصار لليكويد كريستال ديسبلاي، وده اللي هنتكلم عليه النهارده، واللي بيندرج تحتيه انواع زي الاي بي اس والفي اي والتي ان، وهنعرف الفروقات ما بينهم. ونوع تاني بيكون البكسلات نفسها هي اللي بتنور، وده هنتكلم عنه في فيديو منفصل. كل بكسل من بكسلات ال LCD او اي شاشه تانيه بيتكون من 3 الوان رئيسيه، واللي هم الار والجي والبي او الريد والجرين والبلو. والثلاث الوان دول بيتغيروا بنسب معينه علشان يظهروا لك اي لون انت بتشوفه على الشاشه. الاسود بقى في شاشات ال LCD ما بيكونش اسود حقيقي، وده لانك لما بتيجي تعرض لون اسود على شاشه LCD البكسلات كلها بتطفي والاضاءه الخلفيه للشاشه بتبدا تنور، فاللون الاسود بيبدا يظهر اكنه رصاصي او جراي. وشاشات ال LCD بتكون منتشره اكتر في المونيتورز او شاشات الكمبيوتر، كمان التلفزيونات اللي بتكون سعرها رخيصه، والموبايلات من الفئه الاقتصاديه. خلصنا من ال LCD، تعال نخش على انواعها. خليني افكرك ان ال LCD هو تصنيف شاشه رئيسي وبيجي تحتها كذا نوع بتكون بنفس مواصفات ال LCD ولكن بدرجات مختلفه. خلينا ناخد اول نوع اللي هو الاي بي اس او اختصار لان بانل سويتشنج. والنوع ده من مميزاته ان زوايا الرؤيه فيه بتكون افضل بكتير من التي ان والفي اي. يعني لو عندك شاشه اي بي اس وبتبص لها من الجنب او من فوق او من تحت هتلاقي الالوان والاضاءه بتبقى شبه ثابته، بس طبعا من عيوبه ان الكونتراست او التباين فيه بيكون قليل بسبب ان الاسود ما بيكونش اسود بشكل كامل، وده اللي بيأثر كتير على تجربه المشاهده، خصوصا لو بتتفرج على مشاهد فيها اماكن غامقه كتير. وكمان من عيوبه تسريب الضوء. لو جيت بصيت على حواف اي شاشه اي بي اس خصوصا في الضلمه هتلاحظ ان في هالات كده موجوده على حواف الشاشه. شاشات الاي بي اس بتكون مناسبه جدا لو انت هتعمل مونتاج او هتعدل على صور لان دقه الالوان فيها بتكون كويسه. ندخل على النوع الثاني واللي هو الفي اي او اختصار لفيرتشوال الاينمنت، وتسمى بالاسم ده لان طريقه عرض البكسلات بتاعته بتكون بشكل عمودي، وده على عكس الاي بي اس اللي بتكون بشكل افقي، وده بيسبب مشكله هنذكرها كمان شويه في العيوب. من مميزات البانل ديت ان التباين فيها بيكون احسن بكتير من الاي بي اس، يعني اللون الاسود فيها تلاقيه اغمق شويه من الاي بي اس. ولكن من عيوب البانل ديت ان الالوان فيها ضعيفه وزوايا الرؤيه بتكون سيئه، وكمان الاستجابه بتاعتها بتكون بطيئه، وده اللي بيخليها مش مناسبه للجيمنج. عشان كده النوع ده منتشر اكتر حاجه في التلفزيونات الاقتصاديه. اخر نوع معانا وهو التي ان او اختصار لتويستد نيماتيك، والنوع ده بيكون زي الفي اي في المواصفات ولكن بيجي باستجابه اسرع، يعني هيكون مناسب معاك في تجربه الالعاب. خلاصه الموضوع لو انت عايز شاشه جيمنج ممكن تروح للاي بي اس او التي ان على حسب الميزانيه اللي معاك، ولو مش فارق معاك الاستجابه وعايز شاشه لمجرد العرض بس فممكن تروح مع الفي اي، ولو شغلك معتمد على تعديل الالوان فخليك مع الاي بي اس. واستنى مني فيديو هقول لك ازاي تختار الشاشه المناسبه لاستخداماتك وازاي تختارها بناء على باقي المواصفات زي نسبه الاس ار جي بي او الهرتز او سرعه الاستجابه. وبس كده، لو وصلت لهنا ما تنساش اللايك والاشتراك عشان ده فعلا بيساعد.